صباح الخير عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo اليوم ان شاء الله مع ام شفيق جبت لكم روتين صباحي مسائي، شري مشتريات هكا، طريقتي في تخزين اللحوم. هنا بديت لكم مع صباح كما كنتوا تشوفوا، كما عودتكم قهوتي انا ووليداتي مع صباح. هنا كنت شربت قهوة انا ووليداتي قهوة، كان عندي خبز دهان، هاد البسكوي، وكانت باقيت لي شوية من هذيك البقلاوه تاع الترك اللي درتها لكم الشيرات. شوفوا هنا كي صبحت طرية ومقرمشه الشيرات. هنا الشيرات شوفوا راني نحل في هاد هنا كيما راكم تشوفوا الشيرات. قلت لكم راني نتقهوى مع الصباح، انا الصباح نبغي نتقهوى غاية parce que عند الفطور ما ناكلش بزاف. شوفوا هذيك البقلاوه، شوفوا كي صبحت طرية وتتفتت غير وحدها، كيما حنا نقولوا مقرمشه croustillante، جات شيرات ما شاء الله. voilà شيرات هنا كيما قلت لكم راني نتقهوى انا وليداتي ربي يحفظهم. ما احلى ان نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب. شوفي الشيرات هنا كنت جبت لكم هاد الشوكولا هادي تبع هكا في الكيسان، راهم دايرينها promotion. شوفوا الشيرات انا كنت شريت منها في الحق 6 كيسان كيما هكذا. واش قلت لولادي؟ قلت لهم شوفوا السنة ما غاديش نشري كيسان تاع رمضان تاع التحلية والو، قلت لهم غير هادو ناكلوا هاد الشوكولا وقبل رمضان نكونوا كملناها ونغسلوا هاد الكيسان ونديروهم رمضان وصاي، هذه هي اللي تسلك. هنا شيرات بعد اللي قهويت وكملت، هنا نط لواحد المصروف كان جابه لي راجلي الحمد لله يا ربي. شوفوا الشيرات هذا المصروف تاع الشهر، راني نقول ونعاود الشيرات هذا المصروف تاع الشهر. انا ما نبغيش نقعد كل يوم رايحة جاية نشريها خطره عند ال boucher ها خطره في ال marché، لا انا نصرف مصروفي بالشهر. ودوك تشوفوا الشيرات كيفاش غادي ندسه. شوفوا هنا نجيب هذا ال plat تاعي وندير له هذا le papier film نستف فيه اللحم تاعي باش نعرف شا غادي ندس وش غادي نخلي. كيما راكم تشوفوا قلت لكم شيرات هنا نبغي نحرز روحي، نبغي ندس هاكا ما تحصيش يدخل عليا ضيف تجيني حاجة على غفلة، دائما نلقى صوالحي في الفريجيدان، نلقى صوالحي في ال congélateur. شوفوا هادو des côtes انا كنت دسيت نصهم في ال congélateur وكنت قليت غير حبيبات لوليداتي في العشاء. دوك تشوفوا الفيديو معايا. كيما قلت لكم نبغي نحرز روحي، نبغي ندس حاجة دائما كيما هكا. هذا انا قلت لكم مصروف تاع الشهر، بصح هو تقريبا يفوت الشهر الشيرات، parce que ما غاديش ناكلو كل يوم اللحم، ناكلو خطره في الزمان. انا واحدة من الناس الشيرات ما ناكلش اللحم وخاطيني اللحم. كيما قلت لكم نجيب هكا les morceaux تاوعي ونبدا ندس كل هنا bourse تاع congélation كانوا باقي لي غير واحد 3 حبات ولا قلت نخليهم ندس فيهم la viande hachée تاعي الكفتة. هنا وبديت ندس في هذا le papier film. هنا شيرات كيما قلت لكم هذا حنا ما غاديش ناكلو اللحم كل يوم، لا غادي نديره كيما هكذا وندسه، وندس كل morceau يكون زعما مليح ندسه وحده. كي نسحق خطره في الزمان نجبد نطيب، يدخل عليا ضيف ما نطيحش en panne، دائما عندي ودائما حارسه روحي وما غاديش ناكلوه كاع الشيرات. كيما قلت لكم هذه هي المراة واللي كيما انا راهي فهمتني شراني باغية نقول واش باغية ندير. احنا المراة دائما تخزن الحاجة في دارها وتنساها، تقول لك ما تحصيش شا غادي يجي على غفلة. voilà الشيرات وجبت هنايا هادوك les côtes تاني دسيت نصهم وخليت غير حبيبات تحت في الفريجيدان، قلت نديرهم نطيبهم لوليداتي. هنا تاني la viande hachée كنت جبت درت هنا واحد 3 تاع les sachets دسيتهم وخليت شوية تاني كنت راح ندير بها الفطور parce que هنا راني مع الصباح. كيما قلت لكم الشيرات ماشي تروحوا تقولوا باللي راها عندها وراها تصرف وراها منا، لا انا درت غير على حسابي والحمد لله يا ربي والله يدومها نعمه. شوفوا هذا مصروف الشيرات كيما راني نقول لكم، انا دائما نبغي نحرز روحي بحاجة كيما هكذا الحمد لله يا ربي. voilà ونبدا نستف هكذا في صوالحي انا سوا اللحم سوا حاجة اخرى الحمد لله نبغي نصرف بالشهر. هنا جيت باش نوجد فطوري، هنا كنت درت مرقه جلبان ودرت فيها كرناع بهذيك الكفتة اللي قلت لكم خليتها، كنت عمرت هذوك الكرناع وكنت درت des boules هكا. هنا رانا عاد صباح صوالحي مقيين، قلت نجي ندير تحلية خفيفة. هنا درت 2 كيسان تاع الحليب وزدت معاهم الكاس تاع الماء كيما راكم تشوفوا. كاس تاع الماء، ودرت معاهم 3 مغارف نتاع سكر وزوج مغارف ونص نتاع المايزينا. هكذا نخلطهم الشيرات مليح ونديرهم فوق النار. شوفوا هنا فطوري راه يطيب على جهة، وهنايا راني ندير في هذيك التحلية. هنا راني دايرة كما قلت لكم طاجين جلبان. وهنا شوفوا بعد اللي طاب عقدت لي هذيك الكريمة، هنا جبت عطر الفراوله وجبت هاد ال sirop تاع الفراوله. شوفي عندك ما عندكش ما ديريش هاد ال sirop، انا غير بغيت اللون يكون هكا غامق شوية. نخلطها مليح وغادي نزيد شوية parce que قلت لكم بغيت اللون يكون غامق بزاف. ومن بعد نديرها في récipient ونغطيها papier film. انا نسحق الكريمة تكون باردة عليها، بديت بها هي الاولى voilà. وهنا الكريمة انا كنت كثرت، دوك بعد نفهمكم علاش كثرت. voilà هنا الشيله جينا نفطروا. هنا كي بغيت نحط الفطور قبلها بشوية، تقرح في ولادي اختي. هنا جاني ضيف، شكون جاني بويا، ربي يحفظه وربي يخليه ليا وربي ما يحرمني من دخلتها عليا، واللي عندها بوها نقولها غير تهلي فيه. و comme par hasard هنا جا لقى الفطور اللي يبغيه، جلبان كفته وقرنا. الحمد لله يا ربي فطرنا. وهنا جيت نكمل هذيك التحلية تاعي. شوفوا جبت حبه بيض ونص كاس تاع سكر، ودرت عطر الفراوله، ودرت نص كاس نتاع الزيت، ودرت كاس ناقص صبع نتاع حليب، غير الحليب اللي كثرت عليهم شوية. كما قلت لكم اللي عندها ابوها تتهلا فيه، اللي عندها ميمتها تتهلا فيها. شوفوا انا بويا كي دخل عليا وجا عندي فطر عليا، شوف فطر عندي، شوفوا وليداتي فرحوا فرحه، ربي يخليه وربي يحفظه وربي يطول له في عمره ويخلي له صحيحته ان شاء الله. هنا ندير كاس نتاع الفرينة ووحده خميره الحلويات voilà، ونزيد الكاس الزاوج نقعد نزيد فيه غير بالعقل، بصح انا درت زوج كيسان. voilà وندرتها في plat تاع 30 على 40، وكنت مسخنه الفرن. هنا شوفوا هذه ما جاية كيكة ما جاية تحلية، جاية زوج في واحد. voilà 30 على 40 دخلتها طابت. بعد اللي خرجت خليتها بردت كاع، بردت الشيرات. كي بردت هنا سقيتها. شوفوا هنا حتى بردت، جبت كاس تاع حليب ودرت فيه هذا نتاع الفراوله، تاع الفراوله ولا تاع الرمان والله ما عقلت الشيرات. المهم خلطتها مليح، ما درتش السكر parce que هذاك حلو، وسقيتها هنا الشيرات. الكيكه تكون باردة، هنا لا كانت حامية غادي تتعجن، نسقوها وهي باردة. شوفوا هذاك الكاس كيفاش شربها هكذا، نخلوها على جهة ونروحوا لهذه الكريمة. شوفوا هنا هذه الكريمة راهي باردة بزاف parce que قلت لكم بديت بها هي الاولى. جبت كاس تاع crème chantilly. الا بغيتي تخدمي على حساب ال plat تاعي ديري نص الكريمة ونص crème chantilly. انا كي غادي ندير تحلية واحدة اخرى غادي ندير كاس تاع crème chantilly وكاس، وغادي ندير كاع هذيك الكريمة. هنا بعد اللي طلعتها بال batteur مليح، شوفوا الشيرات كنت قسمت خليت الكريمة سحقه اللي غادي ندير بها التحلية، وجبت هنا هذيك النص ودرت فيها هكا morceau تاع الفراوله، وكنت بدلت ال récipient باش نجم نخلط، وغادي نشتفها كاع فوق هذيك، نحطها كاع فوق هذاك الكيك، وغادي نليسيها مليح الشيرات هكذا. نليسيها مليح. شوفوا هنا ما تسحقوهاش باش تكون باردة parce que ديك الكريمة خدمناها صباح وكانت باردة غاية. هنا غادي نحطها في فريجيدان حاجة 5 دقائق قبل نكمل هذا ال glaçage. هنا جبت كاس تاع الماء عادي من روبيني، كاس تاع الماء، وجبت وحده flan فراوله كيما راكم تشوفوا. راني حنحطها فوق، نخلطها ونديرها فوق النار حتى يطبخ هذا الخليط، يولي داير يغلي يدير هذوك الفقاعات. شوفوا هنا normalement خليه يدفى غير شوية شيرات. انا تاني كنت مقلقة وخارجه شادرت فرغتها فوقها. شوفوا هذه الكريمة بدات تسيح لي شوية، بصح ماشي اشكال، ما غاديش تخسر في الذوق تاعها. هنا كملتها. شوفوا هذه الكريمة قلت لكم اللي كانت دابت، درتها فريجيدان خليتها بردت من بعد حكمت روحها. شوفوا قطعتها، شوفوا هنا كي جات ما شاء الله، جات ذوق على ذوق، ذوق ومنظر ما شاء الله. شيرات نقول لكم غير جربوها ما غاديش تندموا فيها. هنا عشاق الفراوله ما غاديش تندموا عليها. انا الحمد لله كنت تقهويت انا وليداتي، كنت خرجت قضيت صوالح وجيت هنا. كي جيت direct للحشا. هما هادو les côtes شيرات، انا كنت قليت غير هاد الحبيبات لوليداتي، وكنت درت هاد السلطة تاع les pâtes، maïs، pâté، fromage gouda وشوية thon، خلطتهم درت لهم مايونيز وكنا تعشينا. والله ما درنا لا les frites معاهم الشيرات لا والو، غير هكذا كنا تعشينا والحمد لله. انا كليت غير les pâtes الحمد لله الشيرات، الله يدومها نعمه والحمد لله يا ربي. تعشين انا وليداتي كما قلت لكم، الله يدومها نعمه وربي يحفظها من الزوال، وربي يقدركم ويقدرني ان شاء الله. نقول لكم شيرات هنا كنكمل الفيديو تاعنا، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه.